عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع طريقة صنع ميكروفون احترافي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع طريقة صنع ميكروفون احترافي. نحتاج إلى مصباح نيو معطل من هذا النوع. حيث نقوم بنزع الغطاء بحذر بهذا الشكل. ننزع أيضا هذا الغطاء والرأس. نتحصل على هذه القطعة التي نحتاجها. نحتاج إلى سماعة الهاتف التي تحوي على الميكروفون، أيضا قطعة من الإسفنج، حيث نقوم بإدخالها بهذا الشكل. نلف عليها قطعة من الإسفنج بهذا الشكل. نحتاج إلى ورق منظف شاشة الحاسوب أو أي قطعة من القماش، بشرط ألا تكون سميكة جدا. نقوم بتثبيتها بواسطة الغراء بهذا الشكل. حيث نقوم بتثبيت الجوانب الأربعة. نثبته بإحكام باستخدام أستيك مطاط. ونثبته أيضا بالغراء، نتحصل على هذا الشكل. حيث هذا الشكل يعمل على ترشيح الصوت. نحكمه باستخدام شريط لاصق والغراء. نثبت ما تبقى بواسطة الغراء، بشرط ألا نغلق الفتحات. والآن كما تشاهدون الميكروفون الخاص بنا صار جاهز. نجربه على برامج مؤثرات الصوت مثل هذا البرنامج الرائع والجميل. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.